محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحمان یا رحیم یا رحیم یا کریم یا کریم یا حی یا حی یا قیوم یا قیوم یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحمان یا رحیم یا رحیم یا کریم یا کریم یا حی یا حی یا قیوم یا قیوم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين بلغ اللولا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحابه سلموا تسليما صدق الله العظيم